السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم متابعينا على قناة هيثم سعيد للكهرباء. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن عطل منتشر وبيتسأل عنه كتير، وأكتر الأجوبة على السؤال دوت بتكون غلط، وبما إننا بنتبع رأي الأغلبية فإحنا بنتبع الرأي الغلط. طيب العطل ده بيقول إيه؟ بيقول إن في حالة تشغيل المروحة او المصباح الشاشة بتفصل وترجع تشتغل تاني. رأي الأغلبية بيقول ان كابل ال HDMI رديء، غيروا العطل ده هيتصلح، ولكن الكلام ده غير صحيح. ايه علاقة كابل ال HDMI بالباور؟ يعني المشكلة ان الشاشة بتفصل باور وترجع تشتغل تاني، فايه علاقة ده بكابل ال HDMI؟ وكابل ال HDMI دوت مجرد ان هو بينقل صوت وصورة، لكن المشكلة معانا في الباور. فاحنا النهاردة ان شاء الله هنعرف السبب الحقيقي وهنعرف ازاي نصلحه، ويلا نبدأ في الشرح. اول حاجة محتاجك تفهمها ان العطل دوت او الخطأ دوت ما بيحصلش الا في الاماكن اللي اتنفذت شغل اقتصادي. انا اقصد ايه بشغل اقتصادي دي؟ يعني مثلا تلاقي كل غرفة معمول لها خط، الخط دوت شامل انارة وبرايز، يبقى انا العطل ده سببه الرئيسي ان خط الانارة وخط البرايز واحد. تمام، ما تلاقيش العطل ده بيحصل عند حد عامل خط الانارة منفصل عن خط البرايز. العلبة بتاعتنا مكونة من باريزة ومفتاحين، لما بشغل اي مفتاح من الاتنين بيأثر على الباريزة، والباريزة دي واصل عليها الشاشة. فين المشكلة بتاعتي؟ اول حاجة قبل ما اقولك فين يعني المشكلة، لازم نفتح العلبة بتاعتنا. احنا قلنا ان انا عندي الخط بتاع العلبة دي واحد، او الخط بتاع الغرفة واحد، صح كده؟ يعني معنى ذلك ان طرف الكهرباء واصل على الثلاث قطع مع بعض، يعني واصل على احد القطع ومدي كباري على القطع الاخرى. فانا اول حاجة لازم اركز عليها علشان اتابع العطل بتاعي، اتأكد ان المفاتيح بتاعتي مفيهاش رخوة. يعني هفك العلبة بتاعتي وابص على المفاتيح بتاعتي واتأكد ان المسامير كلها متربطة كويس. لا مش كده وبس، انا لازم اتأكد ان طرف الكهرباء واصل على البريزة وواخد كباري على المفاتيح، مش العكس. يعني طرف الكهرباء ما يبقاش داخل على المفتاح ويدي بريدج على البريزة. طبعا في ناس هتقول لي ما تفرقش والكلام دوت، لا تفرق، لان مع الوقت بيحصل رخوة في المفاتيح، ولازم من الطبيعي ان انت اصلا كل فترة لازم تفك المفاتيح بتاعة المنزل عندك كلها ويتربط عليها، لان المفاتيح او المسامير دي كلها بتتفك من وقت لاخر، لازم تتربط. فلما انا اوصل طرف الكهرباء على المفاتيح ودي الكباري على البريزة، فبالتالي لما هيحصل رخوة لما تيجي تشغل او تشغل المفتاح يعني المروحة او اللمبة، فبالتالي هتأثر على البريزة، لان زي ما قلت لكم في رخوة، والرخوة دي كده كده طبيعي هي بتتعمل. طيب لو الموضوع طلع رخوة فخلاص كده الموضوع بتاعك بسيط جدا وحله بسيط جدا، وهو ان انت تربط على المسامير، وزي ما قلت لك تتأكد ان طرف الكهرباء واصل على البريزة. اذا ربطت على مسامير المفاتيح ولقيت لسه العطل بتاعك موجود هتعمل ايه؟ هتنتقل الى البواط وتراجع الاسلاك بتاعتك وتشوف فيها رخوة ولا لا. لو في رخوة هتربط كويس على الاسلاك بتاعتك وتعزلها كويس، وان شاء الله المشكلة بتاعتك هتتحل. ما اتحلتش هتروح على لوحة الكهرباء وتشوف المسامير بتاعة المفاتيح فيها رخوة ولا لأ، وهتربط عليها كلها. عملت كل ده ومازال العطل بتاعك لسه موجود، هتعمل ايه؟
يبقى انت كده مشكلتك في مقطع السلك. مقطع السلك بتاعك مش مناسب للأحمال، ودي كده ممكن يكون مقطع السلك الرئيسي اللي فيه المشكلة، وممكن يكون مقطع السلك الفرعي هو اللي فيه مشكلة. طب انا هعرف ده ازاي؟ اولا هتحسب احمال الشقة كلها وتشوفها مثلا امبيرها قد ايه، وتشوف هل الكابل الرئيسي يتحمل الامبير بتاع الشقة كلها ولا لا. لو ما يتحملش فلازم تغير مقطع السلك بمقطع سلك يناسب احمال الشقة كلها. طب في حد هيقول لي لو المشكلة عندي في الكابل الرئيسي ما كانتش هتأثر في الشاشة بس، كانت هتأثر على المكان كله. هقول لك ما هو ده اللي بيحصل بس انت ما بتلاحظوش، لان الشاشة انت بتبقى قاعد مركز قدام الشاشة، فبالتالي انت بتلاحظ لما بتفصل وترجع تشتغل. لكن هتلاقي المشكلة دي اصلا موجودة في تلاجة وموجودة في غسالة وموجودة، بس انت ما بتاخدش بالك منها، ما بتلاحظهاش زي الشاشة. الشاشة هتبقى ملحوظة جدا لما تفصل وتشتغل. طيب لو عندي السلك الرئيسي لقيناه مناسب لأحمال الشقة كلها، هنشوف السلك الفرعي بتاع الغرفة اللي فيها المشكلة دي. لو مش مناسب هتعمل ايه؟ هتعمل خط تاني للبرايز، يعني هتفصل خط البرايز عن خط الإنارة، هتعمل للبرايز خط منفصل، خط لوحده. وبرضك ممكن يكون مقطع السلك الفرعي بتاع الغرفة دي قديم ومحتاج ان هو يتغير، ففي الحالة دي هتربط السلك الجديد في السلك القديم، وهتسحب السلك القديم وتدكك السلك الجديد، وبرضك مشكلتك هتتحل. فالملخص بتاع الموضوع ان انت مشكلتك في يا اما في رخوة في السلك، يا اما في رخوة في المسامير بتاعت المفاتيح، يا اما مقطع السلك بتاعك مش مناسب للأحمال بتاعتك. فهتتبعها واحدة واحدة زي ما أنا قلتلك، هتحل مشكلتك. في حد من الجزائر كان تواصل معاه قبل كده على مشكلة زي دي، وطلعت المشكلة في السلك. لما غير السلك المشكلة اتحلت، ولكن هو قبل ما يتواصل معايا كان جاب سلك HDMI زي ما شاف معروض على النت، وغير سلك ال HDMI، ولكن العطل مازال موجود. وتواصل معايا وقال لي ايه الاسباب، وقلت له الاسباب يا اما هيكون في رخوة زي ما شرحت لكم كده، وفضل معايا لغاية ما وصل للمشكلة. وبمجرد ما عمل خط منفصل للبرايز المشكلة بتاعته اتحلت. وبرضك انا قابلتني مشكلة زي كده، ولكن ما كانش على شاشة، كان في موتور مية كان متوصل على خط مطبخ، وكل ما الموتور يشتغل الكهرباء بتاعت المطبخ كلها ترعش. فطبعا حليت المشكلة دي ان انا شفت السلك الرئيسي كان مناسب، فعملت خط منفصل للموتور، المشكلة اتحلت. ففي الغالب بتكون يا رخوة يا اما مقطع السلك غير مناسب. بكده اكون عرفتك ازاي تحل مشكلتك بالطريقة الصحيحة. عاوز تجيب كابل HDMI وتجرب، دي حاجة ترجع لك. عاوز تتبع اللي انا قلته الاول، دي برضك حاجة ترجع لك، ولكن هي دي الطريقة الصحيحة لحل العطل دوت. الفيديو بتاعنا خلص، ما تنساش تشارك الفيديو على الجروبات الخاصة بمجال الكهرباء وصفحتك الشخصية لو انت مهتم بمجال الكهرباء وعاوز تفيد غيرك، وما تنساش تضغط لايك وتضيف تعليق دعم لينا علشان نقدر نستمر. كان معكم اخوكم هيثم سعيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.